أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن أشهد أن لا إله إلا الله. هذا أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا. Yeah. All right. Okay. I got my number. All right. Okay. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم لا حول ولا قوة. الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية وفيها بعث الله والمقام المحمود الذي وعدت من الجنة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم آمين آمين آمين.